اروح هذا الاخضر روح راه مكتوب راه مكتوب. هيا قال عاود خليها اروح شوف صور معي. هذا هو. طيب شوفينا شوفينا الفيديو. بالليل قال 3 ها؟ عاود غير هذاك قال لك شنو تاع الجزائر كاين سيدي انا كنت غلط. Bon كلشي حنا ما نعرفوش كلشي Bon Trésor. هيا نقدر نشكروا واحد السيد اللي راه عاون راديو ستيري وراه واقف معنا mais راه غايب بصح راهم حاضرين والزوجة تاع العزيزة حاضرين. اول تكريم لسي عمري علالي فهمت، ويقدم سي بلومي باش يكرم الزوجة العزيزة. هاي هاي زيد عطيها لكم هاك. شوف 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 هنا زيد ثاني نقدر قاعد تشوف شادها على الديبلوم d'honneur شوف هنا. اروح انت تروح تصير اروح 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 هو تاعك ومو باش تقعد لك souvenir ليك. هيا حنا عندنا les trophées هنايا شوف. هيا هاي هذا الاخضر لها هي كذلك. عندي deux médailles deux trophées. اي هاي الاخر تاع المعلم. ها هاك واو شنو راهم يكرموا فيها، واش راهم يكرموا فيها. قبل ما تروح ضربونا تصفيق عليها. هاي très bien très bien. هاي خليها تمد. هاي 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 راهي باش نوضوك نعطوك la médaille تمديها لل président تاع الجهة تاع معسكريه. هاي président رانا خينا لك هي تمد لك la médaille. صفقونا على سيد الرئيس. هاي اضرب معها président اليوم رقد ما ترقدش يا ولدي. لا طلقت المرة اللي راهي في الدار. هات هات شو la médaille. كذلك ميدالية. اروح. قاعدة طابله. امين امين. روح من سميشو اروح اروح. ايوه. جي امين؟ راك شبعت صاروخ عندك وحده كيما شابه كيما هذه ولدي.